بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نهتدي ونستعين. أهلا بكم في درس جديد من دروس قناة تيشو. درسنا النهاردة هو كيفية حل مشكلة عدم إرسال الرسالة في هاتف أوبو وهاتف شاومي، وأنا كنت عامل درس قبل كده عن تليفون الهواوي والهونر والسامسونج، هتلاقيه على القناة. زي ما احنا شايفين كده الرسالة مش عايزة تتبعت، وده سبب يرجع إن في منع الإرسال الرسائل. لو دخلنا على الضبط بالشكل دوت وبعدين اخترنا الأمان، ومن الأمان اخترنا أذونات التطبيقات، ضغطنا عليها بالشكل ده، وبعدين هنختار إرسال الرسائل. هنلاقي هنا سهم صغير كده وجنب منه كلمة منع، يعني يمنع الرسائل، وده عشان لو في رسائل مدفوعة بنقدر نوقفها. هو دلوقتي مظبوط على منع. هنا في اختيارين تانيين، اسأل معناها ان هو يسأل قبل ما يبعت الرسالة ويديك تنبيه ان الرسالة دي مدفوعة وممكن حضرتك تغرم فلوس على الرسالة دي، وبعدين انت بتدوس على موافق. والاختيار اللي انا اختاره ده السماح، اللي هي تتبعت على طول. زي ما احنا شايفين كده اخترنا اختيار السماح، وهنروح على الرسائل بالشكل دوت، وهنروح لنفس الرسالة اللي ما كانتش عايزة تتبعت، وهنضغط على رقم 0، وبعدين هندوس على ارسال بالشكل دوت. زي ما احنا شايفين تم الارسال بنجاح. بالنسبة للناس اللي مش هتنفع معاهم الطريقة دي، بعد ما بخلص الشرح على هاتف شاومي هنبدأ نتعلم ازاي نخش على مركز الرسائل ونضبط منه الرقم الخاص بيه بالاربع شبكات، وكمان هنخش على تنشيط الشبكة كخطوة ثالثة. دلوقتي نبدأ الشرح على الهاتف الشاومي. أول حاجة هنروح على الضبط، وبعدين هنبدأ ننزل تحت شوية، هنلاقي حاجة اسمها حماية الخصوصية بالشكل اللي احنا شايفينه دوت، وبعدين هنلاقي حاجة اسمها أذونات خاصة هنضغط عليها. هنلاقي حاجة هنا اسمها إمكانية إرسال رسائل قصيرة SMS مميزة. بعد ما نضغط عليها هتفتح لنا الصفحة اللي احنا شايفينها ديت. هنلاقي نفس الفكرة بتاع التليفون الأوبو، مكتوب هنا عدم السماح مطلقا. لو ضغطنا عليها هيبدأ يدينا الثلاث اختيارات، اسأل وعدم السماح مطلقا والسماح دوما. هنضغط على السماح دوما بالشكل دوت، وبكده يبقى احنا عملنا الاعدادات في التليفون الشاومي. كده احنا اتعلمنا ازاي نحل مشكلة الرسائل المدفوعة في تليفون اوبو وتليفون شاومي. في كده بالنسبة للرسائل اللي مدفوعة. في بعض الرسائل اللي مش مدفوعة برضو فيها مشاكل، دي احيانا بتبقى من مركز الرسائل التابع لكل شبكة، واحيانا بتبقى من الشبكة نفسها. احنا دلوقتي هنتعلم ازاي نحل المشكلة ديت. اول حاجة هنروح على مركز الرسائل، هنختار الرسائل من على اي هاتف، وبعدين هنختار الثلاث شروط في الاعلى، وبعدين هنختار الضبط. طبعا بيختلف من هاتف لهاتف، انت حاول توصل لمركز الرسائل ايا كان نوع الهاتف الخاص بيك. وبعدين هنختار المزيد من الضبط، وبعدين هنختار رسائل نصية. هنلاقي حاجة اسمها هنا مركز الرسائل، زي ما احنا شايفين كده هنا مركز الرسائل ده مركز الرسائل الخاص بشركة فودافون. وعشان نتأكد من مركز الرسائل ممكن نخش على جوجل ونشوف الرقم المناسب للشركة الخاصة بينا. زي ما احنا شايفين كده انا حاطط خط 0 و10، عشان كده جايب لي في اوله 010. معنى كده ان شركة وي هتلاقي اولها 015 و0 اتصالات 011 واورانج 012. بعد ما بنتأكد ان مركز الرسائل مكتوب صح، هنيجي للخطوة الثالثة وهي الشبكة. هنروح على الضبط بالشكل دوت، وبعدين هنضغط على الاتصالات، ومن الاتصالات هنختار شبكة الهواتف المحمولة، وبعدين مشغول الشبكة. هنلاقيها هنا ان هي التحديد تلقائيا، هنختار التحديد يدويا بالشكل دوت، وهننتظر لغاية ما يجيب لنا بقية الشبكات. زي ما احنا شايفين كده جاب لنا جميع الشبكات المتاحة في البلد اللي احنا فيها. احنا هنا في مصر زي ما احنا شايفين كده فودافون واورانج وشبكة وي وشبكة اتصالات. انا بستخدم في الهاتف ده شبكة فودافون، فطبعا هختار اي شبكة ما تكونش الشبكة بتاعتي. على سبيل المثال لو انت عندك اتصالات اختار اورانج او وي او فودافون. انا عندي هنا فودافون، هختار مثلا على سبيل المثال اتصالات عشان ابدأ انشط الشبكة الخاصة بالشريحة.
زي ما احنا شايفين هنا جاب لي يعتذر الاتصال لان طبعا انا مختار شبكة خطأ، وبعدين هرجع اختار تحديد الشبكة تلقائيا. هيبدأ هو يحدد شبكة فودافون لان انا الشريحة الخاصة بالهاتف فودافون. خلاص تم تسجيل الشبكة، وبكده يبقى احنا حلينا مشكلة عدم ارسال الرسالة النصية بثلاث طرق. وده كان درسنا النهارده، اتمنى يا رب تكونوا استفدت منه. ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة، ولو عندك اي استفسار اكتبهولي في التعليق.